انت راهم دايرين لي على الخدمة ولا دراهم ماهمش يطيحوا، 1000 ما طيح في جيبي. يا ودي كان نقول لك سوالده كاع ما راحش كاينه في الجزائر. بوتفليقه قال لك ذاك النهار بغى يدير بلا في فرنسا، قاعد تسلف على سويسرا. سلف عليهم الدراهم باه سلف تسمى عليهم. كاع رانا كيف كيف. عاود يجيبها بوتفليقه عليا انا. انا كيف، شوف، لا خدمة لا صدمة لا حيه لا والو. انا نظن نشوف كاش قزانه ولا دير لي ديك الحية على الاخر ولا كاش شواف يكتب لي ولا يا حي ما تلقاش، طبعا ما تلقاش. السلام يعني عليكم. مازالوا السلام، اهلا، لاباس؟ راكم دايرين ولادي؟ لاباس غاية. لاباس غاية. طب خير. تعرفوني؟ شكون انت؟ انا شواف. شواف. باغي نشوف لكم هيا. الخدمة على كل شيء. كنا نهضروا عليها، ماذا بينا رانا حابسين، راك تشوف نضلوا. مريقله هذه فكرة زينة كاع. هيا شوف لنا، تشوف. نشوف لكم. ها. عطوني 5 ملايين باش نشوف لكم. يا ها. هيا شوف لنا تشوف لا عندنا 5 ملايين ولا لا. مبارك، انا نقول لك كنت عندك موسى. شكون موسى؟ موسى ابو لحية. دادي. الضاضي هذاك اللي يغني. ايوا. ايا قعدنا متجابدين، هي دار لي واحد الحية هذيك اللي يسموها فيسبوك. فيسبوك فيسبوك. الفيسبوك، واه نسيتها. ايا وقال لي بدل تهضر مع الغاشي ويعرفوك وتعرفهم وتعلم صوا شاع، كي حليته درت هذاك mot de passe هذاك وهذيك الحية اللي صاي كتبوا فيها بزاف. numéro واه. وال mot de passe روح. راني دايرهم في ورقة، ايا دخلت ما قبضتش حي. نفهمك. ذو تصاوير وذا عجب حيه ما قبضت. نفهمك. هيا فهمني لا تعرفت. كي تدخل في الفيسبوك واه. تلقى كتبه الفوق. واه شتها. تلقى زوج بني ادم. هذوك اللي دايرين كلي زوج تاع ريسان كيما. ايوا، كي تلقى فوقهم numéro واحد ولا زوج ولا ثلاثة. واه. ذاك واحد راه بيولي صديقك في الفيسبوك، بيولي صاحبك. او وقال له خلايا راهم عندي عرام صحاب، انا بانت لا عليا. ما عليش، ما ديرش عليهم كاع، ما تقيمهمش. بنثقف روح ما عليك. هي والزوجة تلقى برية في الوسط. هذيك اللي دايرة هاك. واه. واه. هذيك معناها واحد باغي يهضر معاك. بيهضر معايا انا؟ واه. علاش؟ حاب يولي انتوا اللي تهضروا. ايه ما انا قلت بالك يسالني ولا بيهضر معايا. لا. مانيش بنرفد. لا لا لا. إيه. وتلقى كرة أرضية. هذيك الخالوطه هذيك شتيها بزاف، انا عمر ما قبضتهاش. هذيك تاع الإشعارات، واحد قال لصاحبه جميل أنت، وواحد قال له fort. يا السلام عليكم. اهلا. كيف راكم دايرين؟ السلام ورحمة الله. والله رحمه، الحمد لله يا ربي. يا ودي راني فوق الحمواديكم ما تزيدوش عليا. مالك؟ ها ودي كنت نقول شافوني. هيا. راح طاح لي نقرب. يا حفيظ يا ما تقول لي حفيظ. صاحبك هذاك طاح نقرب نشوف. لا ما ماشي صاحبي يا ودي، باسو. واه اخويا العياش، على بالك راني مكبد واحد التكباده. لا ويا. ما طقش، هاودي راني نبغي واحد الطفلة وراهي كاع تالفالي. علاش؟ وعاودي راني حشمان كاع شنو يا ودي نقول. شو نقول، كلمة كلشي normal عادي، روح هكا بدنيا هكا وقولها. بدنية، ها وين راح البرا والتكباد؟ يا ودي بدنيا لداخل داخل داخل. اه في قلبك. هي في قلبي. هيا يا ها راه وين. طيب هاي انا خليني انا ندبر راسي وشوف معايا كي نقولها. هيا سي زهرك وين امورك، هيا روح. اليسا، وش جبتي الورده يا ورده؟ يا فريق البارح. شتك هي اخويا. بارح. درت ال courage والقلب وروحت. يا ودي انا عندي القلب، انا شو قلت لها؟ شو جبتي ورده احلى ورده. اويو. معناها يا ودي ها نعاودوها نعاودوها. لا نروح انا اليوم. رحت. نروح انا. رحت. يا حي راه جايبه الحلف، وين راه؟ يا حي شنقول لها شنقول لها شنقول لها شنقول لها. مساء الخير، مين جبتي الحليب يا بقرة؟ واش داير لك ولا غلطة.